بعض المرات كنبغيو نقادو شي كيك اولا شي حاجه للكوتي وكنتلفو ما كنعرفو شنو غادي نقادو. في حلقه اليوم غادي نقترح عليكم كيك بالسيترون وشوكولا بيضاء، كيجي غزال كيجي خطير بزاف. نتمنى انكم تجربوه وين الاعجاب ديالكم لانه فعلا يستحق التجربه، واهم حاجه انه اقتصادي ما فيهش بزاف ديال المكونات. الى عجبتكم الحلقه ديال اليوم ما تنساوش ديروا جيم الفيديو، خليو لي التعليقات ديالكم والاراء ديالكم حول الوصفه ديال اليوم، ويلا نبداو الوصفه. بالنسبه للمقادير وكما عودتكم دائما فراه غادي نخليهم لكم مكتوبين في خانه الوصف تحت الفيديو. فغادي نحتاجوا 4 ديال البيضات، غادي نحتاجوا كذلك الكاس ديال الزيت. بالنسبه للقياس يا اما كاس ديال العنبه يا اما كاس ديال الياغورت باش قاديتوا الكيك ديالكم تشدوا به العبار. غادي نحتاجوا 3 اكياس من خميره الحلويات وسكر منسم بنكهه الفانيلا كيس واحد، وغادي نحتاجوا الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، شويه ديال الملحه، ياغورت طبيعي اولا بالنكهه ديال الحامض اولا بالنكهه ديال الفاني. غادي نحتاجوا كذلك السكر سنيده وحامضه، غنحتاجوا القشور ديالها، وغنحتاجوا كذلك العصير ديال الحامضه. فدابا غادي نبداو في طريقه التحضير. اول حاجه كناخذوا واحد البول اولا شي اناء وغادي نبدا نهرس فيه البيض ديالي. فبالنسبه للبيض دائما خاصو يكون بدرجه حراره الغرفه باش ينجح معكم الكيك ديالكم. ضروري خاصو يكون في درجه حراره الغرفه. ملي كيكون في الثلاجه كنخرجوه وكنحطوه في المطبخ حتى كي يسخن، ما كتبقاش فيه البروده، عاد من بعد كنستعملوه باش هكا تضمنوا باش ان الكيك ديالكم ينجح معكم. فدرنا 4 ديال البيضات، غادي نديرو كيس ديال السكر منسم بنكهه الفانيلا. تقدروا تستعملوا غير القشور ديال الحامض الا بغيتو، ولكن هكا باش نحاربوا ديك الزفوره اللي كتكون في البيض من الاحسن اننا نديرو الفاني. غادي ندير قبصه ديال الملح، ضروري قبيصه ديال الملح كتعادل الذوق لا في الكيك لا في الحلويات لا في كلشي. وغادي ناخد سكر سنيده. هنايا قيمة كاس ديال السكر سنيده الكاس ديال الياغورت اللي استعملت هو باش عبرت الزيت والسكر. فضفت السكر والبيض والملحة والسكر مناسب لنكهة الفاني، وغادي نطلعهم بالطراب الكهربائي تقريبا واحد 7 حتى 10 ديال الدقائق على سرعة تكون متوسطة. الناس اللي ما عندهمش طراب فما عليكم الا انكم تستخدموا غير الطراب اليدوي، استخدموه فراه ما كاين حتى شي مشكل، غير تاكدوا بلي ان السكر راه داب لكم مع البيض. هنا ضفت كاس ديال الزيت، راه تمسح ليا ما بانش ليا في الفيديو، ضفت داك الكاس ديال الزيت، وضفت الياغورت اللي بالنكهه ديال الفاني اولا طبيعي اولا اي نوع ديال الياغورت متوفر عندكم راه تقدروا تستعملوه، وقشور ديال الحامض. صافي حركتهم مزيان. منين حركتهم فراه ضفت دابا الدقيق. بالنسبه للدقيق خدات لي تقريبا 3 ديال الكؤوس ونصف، القياس بالكاس ديال الياغورت، و3 اكياس من خميرة الحلويات. فبالنسبة للمقادير غادي نخليهم لكم تحت الفيديو بتفصيل ممل اكثر. فهنايا غادي ناخد شي سباتولا اولا شي طراب يدوي، وغادي نحاول انني نخلط داك الخليط من الفوق للتحت هكا باش ما يهبطش ليا البيض اللي طلعنا. حاولوا انكم غير بشويه من الفوق للتحت من الفوق للتحت حتى كتاكدوا بلي ان الدقيق ديالكم تخلط لكم مع باقي المكونات. هنا بالنسبه للمول كتاخذوا اي مول كتفضلوا نتوما، اي مول كيعجبكم تقدروا تستعملوه. انا خديت هذا الطويل، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق، وغادي نصب فيه الخليط ديال الكيك ديالي. غادي ندخلو الفران مسخن على 160 درجه. الكيك دائما كيبغي يطيب على المهل، ما كيبغيش الحراره تكون مجهده حتى كيبان لينا تحمر من الجناب. ما كنحلوش عليه الفران حتى كنشمو ريحه الحلوه. صافي ملي كنشمو ريحه الحلوه كنحلو عليه، كيبان لينا تحمر، كنشعلو عليه شويه من الفوق باش يتحمر من الفوق. ملي كيتحمر كنخليوه حتى كيبرد تقريبا اولا كيدفى. هنا خديت العصير ديال هذيك الحامضه، شديتها صفيتها من داك اللوب ديالها وغادي نسقي بها الكيك ديالي. تقدروا تضيفوا لها شويه ديال الماء ومعلقه ديال السكر عاد تسقيو بها، ولكن انا سقيت بها نيشان هكا باش نتفادى ان الكيك ديالي يجيني حلو بزاف. انا عندي شوكولا بيضاء خديتها ذوبتها. انا كنستعمل دائما شوكولا غيش باش هكا دائما الكيك ديالنا يجينا بنين. داك الشوكولا ديال الحانوت ما كيكونش بنين بزاف، من الاحسن انكم تستعملوا شوكولا اللي تكون النوعيه ديالته زوينه باش يجيكم الكيك ديالكم بنين. درت معاه شويه ديال الزيت صافي وحركته ودرته في البوش ودرت به هكا خطوط من الفوق الكيك. فخديت القشره ديال الحامض وزينت بها من الفوق، ودرت دوائر ديال الحامض من الفوق كتزيين بسيط وصافي. الناس اللي ما عندهمش الحامض اولا ما كيعجبهمش الحامض تقدروا تعوضوه بالبرتقال حتى هو كيجي زوين بزاف، اولا البومبليموس. فإلا عجبتكم الحلقه ديال اليوم
ما تنساوش ديروا جيم الفيديو، الكيك كيجي زوين. انا راه قطعت معكم باش تشوفوا كيفاش كيجي خطير ولذيذ بزاف. فنتمنى ان حلقه اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوه. الا عجبتكم ما تنسوش ديروا جيم الفيديو، خليو لي التعليقات ديالكم والاراء ديالكم حول الوصفه ديال اليوم. كنتمنى لكم يوم سعيد، الى حلقه مقبله بحول الله.